اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إنك رب العالمين جلسة শেষ করে করা হয়েছে আল্লাহ তুমি আমাদের সবার দোয়া কবুল করে নাও। رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.